السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم من جديد في قناتكم إشراقة سعيدة. كل سنة وانتم طيبين. سنة العجة دي أكلة بنحب دايما بنعملها في رمضان، لأنها خفيفة وبتكون حلوة وبتفتح النفس على الفطار كده. ودي طريقة مختلفة وسهلة. يلا بينا نصلي على رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام، ويلا نشوف عملناها ازاي. ونسمي بسم الله. في الاول جبنا طاسة حطينا فيها شوية زيت، وكانت سخنة جامد يعني على النار. ونزلت ببصلتين مقطعين رفيع، او ممكن لو تحبين تعملوهم مبشورين، زي ما تحبوا، ده كده او كده ينفع عادي. تمام، بس انا كنت مقطعهم رفيع. ونفضل نقلب فيهم كده على الطاسة لحد ما ياخدوا اللون البني كده، زي ما انتوا شايفين اللون ده، هو ده اللون. نفضل نقلب فيهم كده بالراحة على الطاسة على النار لحد ما نلاقيهم بالمنظر ده. نيجي بعد كده بقية المكونات، عندنا طماطم وثلاث بيضات ودقيق، ودي البصلة اللي احنا عملناها على النار، ودي الخضرة بتاعتنا ومعاها فلفل وتوم. وطبعا دي البهارات بتاعتنا. تمام. الطماطم طبعا عاملينها عصير في الخلاط. تمام. هنا جبنا البصلة بتاعتنا اللي احنا عملناها في الزيت بعد ما بردت خالص في بولة كده، ونزلنا بالطماطم اللي عملناها في الخلاط. تمام. بعد كده هنبدأ ان احنا نقلب الطماطم مع البصلة. بعد كده هجيب الخضرة بتاعتنا اللي هي كزبرة وبقدونس وفلفل وتوم مفروم معاها برضو. حطهم كده مع بعض، وهنزل بيهم كلهم مع بعض كده مع الطماطم والبصلة اللي في البولة. وهنديلهم بقى كده تقليبة مع بعض كويسة. ايوه، هنقلبهم كده. تمام. طبعا الطماطم يعني مش مضروبة جامد في الخلاط، مش منعماها قوي. تمام. عشان تبقى فيها زي قطع بسيطة كده من الطماطم. هنجيب البيض بتاعنا آه هكسرهم في الخلاط مع مع شوية الدقيق بتوعنا دول. هكسرهم، هنخلطهم مع بعض في الخلاط. ممكن نخلطهم كده عادي يعني يدوي، او ممكن نحطهم في الخلاط مع بعض ينضربوا ضربة كويسة عشان الدقيق يندمج مع البيض. تمام. انا هنا كسرت كده البيض في البولة، هحط عليه الدقيق. طبعا انا ضربتهم بعد في الخلاط بعد كده. هنا بقى بعد ما ضربتهم في الخلاط هنزل بيهم على الخليط بتاعنا. وطبعا في طرق تانية مختلفة للعجة، بس دي الطريقة اللي انا معتمداها وحلوة قوي. هنا بقى جبنا البهارات بتاعتنا، ملح وفلفل اسود وكمون وكاري وبابريكا. تمام. وبنزل بيهم وبهارات عجة. وهنديلهم بقى تقليبة كده بقى حلوة مع مع الخليط. يعني الوجبة دي على فكرة يعني هي وجبة رمضانية بحتة يعني. لازم تتعمل في رمضان دايما كده مع الاكل، بتبقى طبق شهي كده وبيفتح النفس بجد ولذيذ وفي تغيير يعني.
طبعا دي معلقة نص او ربع معلقة هريسة كده نزلت بيها. دي بتبقى حارة شوية على حسب يعني ذوق كل واحد ما بيحبها باردة او حامية. نزلت هنا برضو بمعلقة صلصة جاهزة. ودي رشة بيكربونات صوديوم، تمام، او كربوناتو، عشان دي بتخليها تنفش معانا، تمام. بعد كده بقى الحاجة اللي انا ضفتها من عندي، كان عندي بيفي في التلاجة، طلعته قطعته ونزلت، قلت ايه يعني هيديله طبعا نكهة مختلفة برضو. نزلت بيه على العجة، تمام. هي كده مقدر العجة كده خلاص تمام من غير البيفي، كده ما فيهاش حاجة جديدة يعني. لكن نزلت هنا كده بقى ايه بالبيفي عليها، دي زيادة من عندي وتغيير يعني في نفس الوقت، وبيديلها طعم حلو قوي، تمام كده. جبنا بقى صينية عندنا بنسخنها على النار جامد برضو، بنسيبها كده على النار وبحط فيها شوية زيت، تمام. بعد كده لما نتأكد انها سخنة تمام وبتفضل برضو على النار، بننزل بقى ايه بالعجة بتاعتنا كده ونسويها فيها كده، تمام. شايفين علشان هي سخنة لازم، اهم حاجة لازم الصينية تكون سخنة على النار وبتفضل على النار واحنا بننزل بالعجة. هنا طبعا سويت العجة فيها، سبتها ايه حوالي 5 دقايق على النار على البوتاجاز. بعد كده نزلتها في الفرن، كنت مولعاه قبلها ب5 دقايق. نزلت فيه، سبتها حوالي تلت ساعة في الفرن. بعد كده طلعتها لما يعني لما تكون نشفت شوية معانا، طلعتها قطعتها وهدخلها تاني في الفرن، تاخد بقى تحميرة وش جامد كده، تمام. هنا بقى بعد ما دخلتها وطلعتها تاني، وخدت التحميرة بقى من فوق الوش كده، تمام. وهنا منظرها جميل جدا وطعمها بجد رائع. اللي ما يعرفش الوجبة دي ياريت يجربها، هتعجبه قوي، خصوصا في رمضان. يا رب الفيديو يكون عجبكم. ما ننساش نعمل لايك وسبسكرايب لأول مرة يشوفني. أنا اسمي أسماء، ودي قناتي إشراقة سعيدة. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد، وكل سنة وانتم طيبين، مع ألف سلامة.